وداعا. همزين ما جت بيه، هذا شبيه صدق كذب دروح. انا بالبيت اقرا كتاب وهو يهجم علي. ما نجحت الهجمة. اهو يريد يهجم علي، خلي اخذ غراضي واسافر احسن. هاي وين؟ لا راح تسافر بعد ويا من اتعارك. اني اروح وانت تعارك وحدك. ارجوك لا تروحين اقتليني بالمسدس. وخر من يمي. لعد بهاي احسن، شو تقولين؟ ما اريد. ايش دا تسوي؟ ما اريد اتعارك، راح اروح. روحي بس راح ترجعين. خلنا ننظف البيت. اي تعالي على راحتك. ها راح اتوقعها. تعال عزيزي. ساعدوني. اي جيت. انت هواي خطية، على كيفي اتحكم بيك وبقلبي اخليك. اوقعي عاد مو تعبتيني. خطية عبالها هو سوى مشاكل. تعالي خل نحتفل. ما يحتاج اني اكتله. نسيت هذا بمغناطيس، اويلي على حظي. انا هواي اشكرك لان انت طردت هذا ابو المشاكل. خل اخذ حصتي لان اني ساهمت بهذا الانجاز. وتاليها ويا الصاروخ. انا عندي خطة. يلا نبدي بالخطة الجميلة. عاشت ايدك، افتحي حلقة زين. شنو صار؟ هذا حلم لو حقيقة؟ هاي حقيقة وتالي وياكم. تعال تعال خلي اتمرن شوية. ايه نورت يا وردة. هاي متفقين علي. انطيني خلي اتونس شوية. تريدين تتونسين مو؟ وهذاك هم يريد يتونس. شوفوا شو اسوي، راح اسحبك. لا مستحيل، لازم انقذها. انا لازم انتقم منكم. دروحي. خطية يخافون مني، وهذا داخ من الكتل وصار كبير. اروح اجيب مسواق واجي، انتبه على البيت. تدللين، هاي خوش فرصة اكل واشبع واتونس. لا صارت مشكلة لازم احلها. اقول لك قول انا كسرتهن، ترى اكتلك. خوش. منو كسرهن؟ هذا كسرهن، ما يحتاج تكتلي، اني اكتله والزقه بالحايط. اوقف صاروخ، ما يحتاج تقتلني، اني اقتل نفسي. اي عافية، لان اني الصاروخ ما حد يقدر لي. خلي اوقعها واشبع ضحك. شنو منو؟ ايه تعال. هلا وشلونكم؟ اذا انت بخير اني مو بخير. شو وقت توقعين ما تقولي لي؟ تعال انت. صار قميص، يلا اوقعي، اخذه اقتلني. لا ارجوك لا توقعين، ابقى مسيطرة. هاي شنو؟ كني تورطيت وراح اطلع برا. انا بعد ما اريدك وما اريد تبقى بالبيت، راح اطردك واجيب الصاروخ بمكانك. تعالي انا الصاروخ وراح اطردك برا. بعد ما ترجعين وانت هم اطردك. تحياتي. بعد انت الوحيد تشتغل هنا وما اريد هذاك. هاي وينها؟ وين راحت؟ ايه خل اضحك عليه. تورطت شلون ورطة؟ هسه راح يبدي الانتقام الحقيقي، هجوم. لازم ما اخليه يقدر لي، شو اسوي؟ ارموهم بالرماح. وهذا الرمح. هجوم. اختنقت. هذا اللعب الصحيح، هاي الونسة الزينة. شوف شو اسوي، اكل بالعافية وهسه اختل. وينك؟ واجهيني. ايه اواجهك، لعد ليش؟ الف عافية. هاي شنو مال فلاونزا؟ وهسه دوري باللعب، منا ضربة ومنا ضربة. خسرنا. أنا راح أبدي التدريب. وخر من يمي، أنا البطل. إذا أنت على هذا أنا على هذا. أنا راح أبدع هنا. دروح ما بيك فايدة. اسوي له كمين. زين، تفضل هنا، تفضل. وهسه اجيب نفاخات واسوي عضلات بيهن. راح اروح له. شلون الصحة؟ انت شلونك؟ هاي الحركة، شوف هالحركة. ما تقولش بيك خابص نفسك يا عزيزي. تدربوا زين، صيروا اقوياء مثلي. اي عافية عافية. اجا البطل، اجا الملك. اخلي الغراض هنا. تحياتي وسلامي للجميع. انام هنا احسن. ناكل زين حتى بسرعة اصير قوي. ياباه، الموز بيه فائدة كثيرة. هاي الفائدة. انت بطرانة، دروحي اتونس شوية. نبلش تمرين جديد. اي صحيح. تعال خلي العبك شوية. يلا روح. واني هم اضحك عليه. 1 2 3. هاي انتقمت. سوينا لك فوتوشوب. نلعب بلياردو شوية. ايه. وهاي هم شوية. وهسه الضربة القوية. شاكو، ايش دا يصير؟ منو يلعب بلياردو؟ خلي اطلع اشوف منو، ماكو احد. اخذ هاي اللعبة الجماعية. احسن شيء اسوي درج وفلشل هذا الدرج واخلي شفقة والعب لعب اليوم. روحي تعالي، روحي تعالي. بس خلي اسيطر. هاي ايش سويت؟ خلي اشوف. اخذها لعاد انتقامية. وهاي شنو لعاد؟ انا ايش جابني على البلياردو؟ حارة هواي، وين اروح؟ ايس كريم، ايس كريم، انطيني ايس كريم. انا بالبداية اختار الايس كريم الزينة ولا رخيصة. هاي انطيني، عاشت ايدك. انطيني فلوس. ما عندي فلوس، نسيتن بالبيت. عادي مجاني لو ما يصير. ها ما يصير، ضجت. اروح اجيب الفلوس من البيت. جبت الفلوس. ها ازدحام، كنت بالبداية. الزم السرة. يا خبيث ويا خبيث، تأخر الوقت، صار الغداء وبعدهم. ألف عافية عيني، ألف عافية. يلا هواي تأخرت، انطيها وخلصني. هاي ليش؟ عوف الغداء هسه، عوفه. تعالي، وين تروحين؟ ايه من رخصتك عزيزي. ايه؟ الى الوراء. راح نوقع. اويل على حظي، هذا بيتي الجميل. هاي شنو مسوي لي كمين؟ خل اصبغ بعد. عوفني، عندي سلاح. خطية. وقع السلاح وهسه باوع هنا. عاشت ايدك. لازم اركض سريع. اركض سريع، انا جيت. بالك بالك بالك. توقف ارجوك. تريد تفجرني؟ شوف وين اشمرها. هاش عندك هنا؟ شو تريد تاخذ مني البيت؟ خلي اشوف. اني شويت شوي.